الأنبوب التنفسي اللي هو مرتبط هون ليس له علاقة بالجيوب أو اللهات أو شيء. كل تحدث أكثر شيء عند اللي عندهم زيادة في الوزن. وبعضهم حتى نشوفها عند الأشخاص النحفة بيكون شيء خلقي بجسده أو في إلى علاقة وراثية. فإنسان كل ما يدخل في النوم العميق ترتخي العضلات تبع التنفس، بيصير جريان التنفس بيقل، فبينقص الأكسجين. نقص الأكسجين بيخلي الدماغ بيقول لك اصحى، بيحتاج للأكسجين، فبيصحى الدماغ وبصير جريان التنفس أفضل. الإنسان لا يعلم بهالشيء، يعني كله بيقول لي لا دكتور أنا ما بشخر، أو يا دكتور أنا ما بصير معي.